Bonjour chers élèves, فيديو جديد. اليوم ان شاء الله حبيت نحط لكم كانفا برودكسيون اكريت. دونك اللي كحاول تقدر الامكان انني نجمع لكم لي بلان كاملين اللي شفتو هذا العام، اناليتيك دياليتيك كونسيستيف وبيان تيماتيك. حاولت نجمعو في برودكسيون اكريت وحده اللي غنعتبرو بغيت نخدم معكم اليوم لو بلان كومبوزي. بغيت نخلي لو بلان سامبل من بعد لانه بسيط في التعامل. فوالا دونك للاسف الا لاحظتوا راه كتبت لكم مقدمه ودرت الديفلوبمون العرض، ما بقاش لي سباس لا كونكلوزيون باسكو حاولت نكبر خطي باسكو عارفه عندي واحد موفيز اكريتور. للاسف ماني نبدل فيها، راه هادشي عندي دوبي لونفونس عندي المشكل ديال ليكريتور. دونك فوالا دونك غادي نخدم معكم واحد لو سوجي. Sujet bien sûr ديال Antigone. Par exemple, peut-on refuser de se mettre aux règles ou aux lois? Vous répondrez à cette question dans un texte structuré et argumenté. Donc السوجي اللي مطلوب منا هو ايش؟ هو peut-on refuser، واش نقدروا نرفضوا se mettre aux règles، نخضعوا القواعد والقوانين. Donc هذا السوجي دونك مقدمه l'introduction. Depuis assez de temps dans notre société, plusieurs personnes, plusieurs gens croient que اشنو كيعتقدوا. شنو هو الشق الاول في السؤال؟ قالنا بوتون نو يعني واش نقدروا نرفضوا القواعد والقوانين. غادي نحذفوا علامه استفهام وغادي نردوها جمله صريحه اللي غادي يكون فيها شنو؟ غادي يكون فيها on peut refuser de se mettre aux règles ou lois. Donc غادي نقولوا depuis assez de temps dans notre société plusieurs personnes croient qu'on peut refuser de se mettre aux règles et aux lois. Ce sujet partage les opinions en deux parties conflictuelles, donc زوج أجزاء يعني نقولوا متصارعة ومتطاحنة. Les uns soutiennent ايش؟ soutient par exemple la réfutation de se mettre aux règles et lois، رفض الخضوع للقواعد والقوانين، tandis que d'autres estiment le contraire، في حين أن الآخرين يعتقدون العكس. دونك بهذه الطريقة اختصرنا على نفسنا بزاف ديال الحوايج ودرناها بواحد الطريقه اللي هي بسيطه. خدنا من نفس السوجي وحطينا عندنا في المقدمه بلا ما نديروا مجهود، لان كيف ما كتعرفوا المقدمه نورمالمون عندها دو فونكسيون. اول حاجه كتكون ديفينيسيون سوجي وبيان بريزونطاسيون سوجي. بما انه للاسف لا بلوبار ديال التلاميذ كنلقاو في بروميير اني باك عندهم مشكل هذا ديال لا برودكسيون اكريت اون فرونسي، دونك صعيب على ان نعطيهم واحد السوجي وننتظروا منهم على انهم يعطيونا لا ديفينيسيون. دونك لهذا هاد المنهجيه كتحاول تساعدنا ولو بشكل بسيط او نتجاوزوا داك الاشكال، نخليو الورقه ديالنا خاويه اولا نكتبوا ما تكونش عندنا حتى الطريقه السليمه باش اننا نبداو السوجي. وفوالا كاين اللي عندهم الافكار عندهم ما يقولوا مي اون عرب ما كيلقاوش كيفاش يكتبوا فرونسي. دونك كيف ما شفتوا في الاول عطيتكم بريزونطاسيون دو سوجي، ما درتش ديفينيسيون كيف ما قلنا حيت لا بلوبار ديالكم عندهم مشكل على انهم يشرحوا لنا الموضوع. عطيت تقديم وتحاولوا كيف ما درت لكم انا تحاولوا تطبقوا على هذا السوجي. فوالا درت لكم سوسي هذيك كتبتها لكم اون روج، سيلا اللي كاينه عندنا اون روج. دونك هذه كتسمى عندنا لا بروبليماتيك الاشكاليه وحاولت نمهد ليها. قلت لكم سوسي نو مي لو دروا ليجيتيم دو نو دوموندي لاكيل دي دو اوبينيون سامبل جوست. دونك هاد الشيء كيعطينا الحق الشرعي اننا نتسائلوا شكون من هاد وجهات النظر يعني اللي كتبان لنا جوست حقيقي يعني صائبه جوست بيان انجوست. D'abord, donc automatiquement attaquer l'art. D'abord, il est certain que la plupart appuient l'idée de. دونك اولا يعني الغالبيه كياكدوا الفكره ديال اش حنا اول حاجه هضرنا عليها على اننا نقدروا نرفضوا الخضوع للقوانين والقواعد. l'idée de quoi de refuser de se mettre bien par exemple l'idée de pouvoir refuser la soumission aux règles et aux lois. يعني القدره على الرفض ديال القواعد والقوانين. par exemple انا نقدروا نعطيو مثال. هاد باغ اكزومبل ضروريه لان في العرض باش كيكون لا بيرتينونس الدقه ديال الحجه ضروري كنعطيو حجه ومثال. الحجه كتكون منطقيه شي حاجه لوجيك، ماشي كنقول الا دي احمد الا دي ليلى شكون احمد شكون ليلى ولا حتى انا ما رايي ما بينش. خاصنا نعطي حجه اللي تكون لوجيك. هاد الحجه اللي تكون لوجيك كتاكد لينا علاش على اي اساس اننا ممكن فريمون نخضعوا نرفضوا الخضوع للقوانين والقواعد. غنعطيو بزاف ديال الامثله. نقدروا نعطيو مثال باغ اكزومبل بانتيغون. باغ اكزومبل انتيغون عندنا هنايا رفضت الخضوع للقواعد والقوانين. دونك فوالا غادي نقولوا باغ اكزومبل انتيغون dans la pièce de tragédie moderne Dieu l'ennui il a refusé de se mettre aux règles aux lois de crayon. Voilà donc هذا مثال. ensuite
كتعطيوني حجه ثانيه. انا بالنسبه لي هنا اكتفيت لكم غير بزوج ديال لي زارغيومون اللي عطانا غير زوج سي سوفيزون. نقدروا نقولوا دابور اونسويت اونفان، مابقاش الكثره اللي نحط لكم. وعارفين فاش غتعطيو الحجج كتلقاو مشكل، يعني حجه وحده باش يعطيها تلميذ كيلقى صعوبه، او موان عطيتونا دو زارغيومون سي سوفيزون. دونك اونسويت كتعطيوني حجه ثانيه، عطيوني شي حجه اللي كتاكد على انه فوالا نقدروا نرفضوا الخضوع للقوانين والقواعد. نقدروا نقولوا فوالا كاينين بزاف ديال الدول اللي داروا بزاف ديال لي مانيفيستاسيون مظاهرات باش انهم رفضوا الخضوع لواحد القواعد والقوانين اللي كانت مثلا ضد مثلا اش غادي نقولوا الحريه ديالهم. باغ اكزومبل نقدروا ناخذوا غير مؤخرا ديال صحاب السترات السفر باغ اكزومبل في لا فرانس، اولا نتكلموا باغ اكزومبل على كيس كون فا دير فوالا بحال كان في السودان. في السودان كانوا بزاف ديال المظاهرات على لوغمونطاسيون دي بري ديال لي بان ديال الالكتريسيتي، ارتفاع ديال الثمن ديال الخبز وديال الكهرباء، اللي خلى الناس يخرجوا في مظاهرات، اللي خلاهم يعصاو القواعد ديال البلد والقوانين ديالها ولا نظام جديد. دونك هذه نقدروا نعطيوها كمثال كحجه. فوالا غادي نقولوا ensuite la propagation des par exemple des manifestations dans le monde entier qui refusent de se mettre aux règles lois de leur pays. يعني نقدروا نقولوا حجه مثلا على ان مظاهرات ديال مجموعه من الناس اللي كيخرجوا في مظاهرات من اجل البلد ديالهم. كوم لي بروف ليكزامبل سويفون. وتقدروا تعطوني مثال هنا في بعض الدول العربيه، وعندنا خير مثال من 2011 وبزاف ديال الثورات كانوا في العالم العربي كانوا بسبب هاد الرفض الخضوع للقواعد والقوانين. تقدروا تعطيهم كاكزامبل ديال ليجيبت باغ اكزومبل، ديال تونيزي، سيري، ليبي، العراق. دونك بزاف ديال لي بيي عرب اللي مؤخرا غير الجزائر، الجيري، حتى هما داروا مانيفيستاسيون على قبل هاد لي ريغل دو لوا دي بيي. دونك بالنسبه عفاكم هاد لي السوجي اللي كتبت سي بوسيبل انا غنحط لكم في لا ديسكريبسيون الانستغرام ديالي. بحال هكا هاد السوجي اللي بغيتو تخدموه وتصيفطوا لي في الانستغرام صحوا لكم. فوالا هاد السوجي انا غادي نكتبوا لكم حتى هو في لا ديسكريبسيون، وتحاولوا تخدموه وتصيفطوا لي تمشي على هاد ليكزامبل هذا اللي حطيت لكم. ابري دابا غادي نحط لكم كيفاش ممكن ديروا لا كونكلوزيون الخاتمه. فوالا دونك بالنسبه لا كونكلوزيون حاولت الصراحه نختصر قدر المستطاع. كاينين فريمون بزاف ديال لي زيكزامبل اللي نقدروا نديروا في لا كونكلوزيون. دونك بالنسبه لي انا يعني كنحاول نشوف الحاجه اللي تكون ما فيهاش بزاف، باسكو عارفه التلاند نورمالمون ما حنا كنكثروا عليهم كيكون صعيب على انهم يخرجوا دو ساكريفيer sa vie pour voilà pour atteindre. Voilà, ce passage est un extrait d'Antigone, écrite par John Onwy, qui représente une héroïne prête à se sacrifier pour un droit légitime à chaque personne, celle de l'enterrement. دونك هنا درنا هاد الباساج هو مقتطف من انتيغون اللي تكتبات بجون اونوي، اللي كتقدم لنا واحد البطله اللي مستعده تضحي بنفسها بوغ ان دروا ليجيتيم، واحد الحق شرعي لكل شخص اللي هو الدفن. سو باساج سو سيتو جوست ابري هاد الباساج، ابري اش لا بروميير تونتاتيف، لا كابتور دانتيغون، لو فاس ا فاس. دونك هذا هو الطريقه باش كنسيتيو لو باساج. دونك جيسبر على ان هذا الفيديو يكون مفيد، و فوالا جو vous souhaite bonne chance et bon courage à tout le monde. الا عندكم شي كيستيون حطوها لي في لي كومونتير et je suis là pour votre service. Au revoir.